بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني
واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني.
اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني
اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني
اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي
واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني